عزيز مبروك. يعني في الأهداف. هذا رفيق، شوف رفيق. شوف وين المايك، شوف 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 كانه يلعب. لا هذا في صراحة. مبروك رفيق حبيبي، تستاهل.